بغيت نشكروا جميع الجمهور اللي كيساندنا مقابله مع المقابله. الوفد كنظن انه كيتزاد. كنقدموا لهم هذا الفوز هذا، وكنتمناو انه ان شاء الله يكونوا في المقابلة اللي جاية باعداد اللي هي كبيرة ويساندونا، لانهم كيعطونا واحد الدافع اللي هو كبير باش نقدموا واحد الجهد اللي هو كبير. كما ذكرتي يعني توفيق ديال الله، شكرا لك على هذه الكلمة هذه. الحمد لله هذا فضل من الله وفقنا. المفاتيح كانت فقط هو انه الشوط الثاني كان تكون عندنا المحافظة على الكره بطريقة افضل ونقصوا من les déchets techniques، وكذلك يكون تريث من خلال التعامل مع 45 دقيقة الثانيه، ونحاولوا نستغلوا الاطراف، لان هما منتخب كما ذكرتوا اللي كيدير واحد الكتلة دفاعية وكي يدير la densité في l'axe. كان علينا نستغلوا بطريقة افضل الاطراف، الشيء اللي عملوا به اللاعبين، مشكورين على المجهودات ديالهم اللي قدموا كاملة، وخصوصا خصوصا مشكورين على القلب ديالهم، لانه الظروف اللي حضرنا فيها، النقائص اللي عندنا، التاقلم اللي كنديروا، ما يمكن الا انني نشكر اللاعبين ان اليوم كنلقاو راسنا حنا في ال demi-finale، لاني مازال باغيين.